سماحة الشيخ ابن باز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد طالعتنا بعض الجرائد بأن جنيا قد أسلم على يدي سماحتكم، وأرجو توضيح هذا الخبر، وهل يسكن أو يمس الجن الإنسان؟ نعم، هذا خبر صحيح. قد حكى أبو العباس بن تيمية إجماع العلماء على إمكان دخول الجن والإنس وصرعه إياه، وهذا واقع من عهد النبي إلى يومنا هذا وقبل كذلك. ومن استنكر هذا أو شك في هذا هو من عدم البصيرة ومن عدم قراءة كتب العلماء وعدم الاطلاع على ما ذكره العلماء في هذا السبيل. قد حضرت عندي المرأة وأولياؤها وجماعة من أهل العلم حضروا ذلك، وكان قد عالج المرأة الأخ الله عبد الله المشرف العمري في العليا إمام مسجد العليا، ووجه هذا الجن إلى الإسلام ونصحه ودعاه إليه ورغبه في الخير وحذره من الظلم وأوصاه بالخروج من هذه المرأة والبعد عنها والكف عن أذاها، فتقبل منه وطلب أولياء المرأة من الله أن يحضر عندي هو المرأة لإعلان إسلامه، فحضروا جميعا عندي، حضر جمع من المسلمين وحضرت أخويها وخالها وأختها وجماعة من طلبة العلم، وتحدث هو على لسان المرأة بصوت رجل لا شك فيه، وتكلم عن أسباب دخوله فيها وتلبسه بها، ذكر أسباب ذلك، وذكر أنه بوذي هندي من الهند، وأنه اقتنع بوصية المرشد عبد الله بن مشرف العمري وقبل منه دعوته وهداه الله بقبول الإسلام وأعلن عندي إسلامه، ووصيته بما يلزم من الدعوة إلى الله في قومه، وأن يكون من شكر الله على نعمة الإسلام وأن يدعو قومه وأن يوصفهم بالخير كما هداه الله. وكان آخر كلامه بعد المحادثة أن قال: السلام عليكم، ثم انفصل عنها وهي بحمد الله بخير وعافية. وقد دعوتها منذ أيام قلائل أيضا وسألتها عن حالها، فقالت إنها بصحة وعافية وأنه لم يعد إليها شيء بعد ذلك من حين غادرها. فذكرت أنها بعدما أصابها هذا منه سنتين وهو يصيبها منه أذى كثير ومشقة كبيرة، وأنه وسوس إليها بأفكار هدامة ودعوة إلى البوذية، وأنها تحس من نفسها بميول إلى الأفكار الرديئة والديانة البوذية، فلما سلمها الله منه زالت عنها تلك الأفكار وعادت إلى حالها الأولى وطبيعتها الأولى في إسلامها ودينها. المقصود أن هذا واقع، وهذا قد وقع لغيرنا من العلماء القدامى والإمام أحمد بن حنبل والشيخ الإسلام ابن تيمية ولغيرهم، قد وضح ذلك أهل العلم وليس فيه إشكال. والرسول عليه الصلاة والسلام قال: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. الجن أقسام، ليسوا على قسما واحدا، أقسام. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم.